غرفة. هذا لون، طبعا الوان، شوف الالوان مالته. هذا الطعم، هذا الازرق وهذا الاخضر. البوتينات النسائية، القياسات 37 لل 41، مع الموديلات الروعة. عند الفانوس والقياسات 37 لل 41. هذا الوردي وهذا الابيض، هذا الابيض كله شغل درجة جيسيكا. والقياسات 38 46، راهي باللبس. هذا 38 لبس 40، راهي باللبس. قميص جيسيكا قصير موديل. الفانوس متوفرات جلد، حذاء نسائي جلد، قياسات 37 لل 41. ارجع لي شوية، هذا الابيض، هذا حذاء الجلد 37 لل 41. قمصان الجيسيكا القصيرة، قياساته 38 46. شوف الالوان تختلف، هذا الماروني وهذا. احذية الفلاتات، القياسات 37 لل 41، عند الفانوس متوفرات. حذاء الفلات النسائي، هذا اللون الاول، هذا اللون الاول، هذا اللون الثاني. الاحذية النسائية 37 لل 41. شوف هذا اللون. قمصان الجيسيكا القصيرة، قميص جيسيكا قصير، لونين متوفر. هذا الموديل، هذا وهذا البنفسجي. قميص جيسيكا قصير، اسعار. كيلود البهاري، كيلود البهاري النسائي عند الفانوس، قياس واحد يجي، قياس واحد. هذا من هاي جلاستيك، قياس واحد، كيلود بهاري عند الفانوس. شوف نقشة واحدة ولون واحد يجي عند الفانوس. عند الفانوس قياسات 37 لل 41، متوفرات بألوان وموديلات كلش هواية. كله من الفانوس بغداد الجديدة متوفر هذا الموديل، بس هذا الموديل متوفر عند الفانوس بغداد. هي الفلاتات النسائية، حذاء فلات نسائي، حذاء الفلات النسائي، الشغل روعة. 37 لل 41 القياسات، ومتوفر بالوان. أحذية نسائية جلد، حذاء نسائي جلد من الفانوس متوفر 37 لل 41 القياسات. الفانوس النسائية القياسات 37 لل 41. هذا اللون الأول البيجي، اللون الأول بيجي. شوي عدل هذا الورد مالتها. هذا الشبر مالتها، قياس واحد، دشتاع 2، متوفرة عند الفانوس بغداد جديدة وفرع السيدية، متوفر بالفرعين. الوان متوفرة، متوفرة الوان. هذا الازرق، هذا الازرق. شوف دشداشة القصيرة قطنية، قياسها راهي طبعا، مو قياس صغير. هذا الوان الكرام، دشداشة النسائية القطن، قطنية القصيرة، قطن درجة أولى عند الفانوس، قياس واحد تجي. شوف دشداشة قطن، خامة قطنية، قياس واحد يجي، لاستيك من هنا عند الفانوس، متوفر بغداد جديدة وفرع السيفية، متوفر بالفرعين. ألوان وكميات، جملة ومفرد. شوف برنس النسائي الخاودي، ماشي الخاودي، هذا القصير برنس النسائي من الفانوس. هذا الحمام برنس النسائي، برنس النسائي. شوف برنس حمام نسائي عند الفانوس، قياس واحد، لاستيك من هنا من فوق. هذا السماوي بعد مين، هذا السماوي مالته. اثنين عند الفانوس، يعني ثلاث قطع. هذا شوف قياس 180 في 200، ارتفاع دوشه 25 35 سنتيم، نزلات مال كشكش منه ومنه، يمينا ويسار. هذا اللون، نقشات كلش هواية، والسعر سعر ببلاش يم الفانوس، سعر ببلاش ونقشات كلش هواية. زورونا يم الفانوس، كله نقشات 5D، ضمان بالغسل، اي شيء بالقماش تغسليه، اي شيء بيه يسترجع، اي شيء بيه يسترجع. عند الفانوس متوفر. وصلت عندنا شراشف النفرين، القياس 180 في 200، زائدا يصير شرشف لاستيك من اربع صفاح، زائدا كشكش، يعني ينزل منه ومن هنا. عند الفانوس متوفر شرشف وثلاث.